خطوات التسريحه الكلاسيكية المطلوبة في الاعراس، هذه la base تاع كاع les chignons. نحكموا الشعر هكذا مدور للتحت وندورو بالطريقة هذه تاع لاستيك. من بعد نديروا ال crêpage تاعنا كامل ساير داير، يعني تكون bombée كبيرة في هذه التسريحه. على بها قلت لكم هذه التسريحه تاع la base تاع les chignons. من بعد كي نكملوا كيما هكذا، toujours تجي la touffe لتحت، فهمتوني؟ ما تجيش الفوق. نديرو un petit crêpage باش يشد لنا la touffe تاعنا كي حتكون من تحت. من بعد نديرو crêpage صغيور باش نغطو la touffe تاعنا، يعني اللي درنا بها ال bombée الشعر هذاك هو اللي حنغطو به la touffe. و la touffe تاعنا باش ما طيحش كي تكون لتحت، كيما شفتوني درت crêpage ولويت عليها la touffe. و la touffe تكون مخدومة باليد، ماشي اللي تجي مشريه. من بعد تلاكي بالجهة وتدوري وتلصقي بالمساك من تحت. وفي هذه المرحلة اذا كان شعرها قصير بزاف تقدري تستعيني ب filet، mais يكون اللي ما يبانش مليح ويكون على حسب لون شعرها. من بعد هاد les côtés تخدميهم كيما راني ندير انا، وهاد الطريقة تاع les tresses تاع les côtés ولا كيما هكذا نلفوها اللي ما تعرفش دير la tresse، toujours ب la cire coiffante باش الشعر ما يتشنشفش. نديروها اللي يكون عندهم فراغات، شعرهم خفيف فارغ، باش تبان معمرين les côtés تاعهم. ولا تقدري شعرها اذا كان معمر تجيبي هكذا simple من les côtés كيما هاد la photo اللي حنحطو لك لتحت. شوفوا البنات، اكتبوا لي commentaire la mèche باش نطلعها الاولى فيكم وندير الفيديو تاع la mèche.